لا تر الدهاجتي ولا تخيم تمعي ولا تعتى من كرجائي برملي الهي لو أردت أباني لم تهدني ولو أردت فديهتي لم تعفني الهي ما أظنك تردني في حاجة قد أفنيت عمري في طلب عمل الهي فلك الحمد ابدا ابدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب و ترضا الهي انا اخذتني بجرمي اخذتك بعفوك و این اخذتنی به ذنوبی اخذت که به مغفرتک و این ادخلتن نار و علم تعالی